ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده عيل جاتين الشحات ده. ليه يا ابني؟ مش مستاهله يا ابني، مش مستاهله يا ابني. فكك من شغل البلطجه اللي انت بتعمله ده. لعيب بلطجي وربنا، اخلاقه زفت. خلاص خلص، ضربت الواد. ضربته ليه تاني وهو على الارض بقى؟ يعني سؤال يعني. ضربت الواد مره، ده بتشوطه برجلك ليه بجد؟ هو ايه ده يا جدعان؟ ضربه بايده وداس عليه، ده ليه يا ابني الغل ده يا ابني؟ يعني ليه الغل ده بجد؟ وراح نزل تاني ضربه على دماغه. عندك مشاكل نفسيه يا حبيبي، روح لدكتور. بجد لعيب والله العظيم، اقسم بالله بلطجي في الملعب، بلطجي. ده ايه ده بجد المرض ده؟ غريب بصراحه، ما شفتش كده وربنا، بجد ما شفتش كده.